والحمد لله رب العالمين. ولقد كانوا عاهدوا الله من قبل لا يولون الأدبار وكان عهد الله مسؤولا. مولاي أنت الحجة البالغة والمحجة الواضحة والنعمة السابقة والبرهان المنير. فهنيئا لك بما آتاك الله من فضل وتبا لشانئك ذي الجهل. شهدت مع النبي صلى الله عليه وآله جميع حروبه ومغازيه، تحمل الراية أمامه وتضرب بالسيف قدامه، ثم بحسبك المشهور وبصيرتك في الأمور